تحياتي لكم المغاربه، السلام عليكم. هذا الفيديو داخل النافوره ديال ام السعد، الساحة ديال ام السعد. تحياتي لكم في الصحراء المغربية، الله معاكم. نافورة تبارك الله الرحمن. او لا لا، هانتوما بالمناسبة الدراري الصغار ما كنصورهمش. هادي الساحة ديال ام السعد، جولة خفيفة نهار السبت من عند حميد الفاسي، عضو الحركة من اجل التواصل والتربية على المواطنة مغاربة العالم. اللي كنا في واحد المشهد زوين، واحد هانتوما خوتي. تبارك الله الرحمن. مشهد خالي. تحياتي لكم. شوفوا هاد المشاهد خلابة، طل خلابة ماشي طلابه. مشهد رائع، مشهد جميل غريب، شي حاجة واعرة. هذا كي طاحتي اختك او تي خوك. الرويدي الليلي.